بابا سجاد. ايه. عبروا ويا ابو جنة، ايش بيه؟ ابو جنة، ابو جنة. صوته حلو. يا سمعت؟ ابن رعد الناصري يا وانا. انت رعد الناصي. صحيح، انت ابو ناصر، انا ابو ناصر انا. شامية حسن زين. سجاد، ابو حرب يسافر ما ياخذ هاي الجنطه الكبيرة، هاي ما تدخل الملابس. تدري غسلوا الملابس بخلاط؟ ارحبوا ارحبوا شباب، لان فيها تدري. ذاك اليوم بدت يمهم، بدت يمهم يغسلون الملابس هيك هيك. وشنو شباب، شباب. اذا مات ما يذبونه بالنار، يسوون له جمريه. انتم كليتوني حاصل فاصل. ولكن نومك قصير وبيك حروف نقص، اذا اشيل بعد منك حرف تصير اخرس. يا بعد قلبي، موفقين ان شاء الله. دير بالكم على جبار، دير بالكم علي. بعد قلبي اخوي. جباء كان الحذاء مال الماضي. مال الله. بعد قلبي الله يا اخوي. ايش قد اياه. يعني انتم من تحكون عليه؟ انت غير اخونا ابو حرب. سؤال. شايفه وياك. ليه تحكون عليه؟ ها؟ جايحين. يلا نزل نزل، يلا نزل نزل نزل، يلا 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 نزل، يلا يلا.